السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم مرة أخرى في فيديو جديدة. هاد الفيديو غادي تكون على moule بيم العجيب، moule فيه 4 في 1 كما كتشوفوا قدامكم هنايا. خديته من بيم في الافتتاح ديال بيم اللي كاين في تيليلا. خديت عندهم هذاك فيه بجوج ديال اللوينات، فيه النقري والذهبي وسميتو. خديتو عندهم كما قلت لكم، خديتو ب 75 درهم كما كتشوفي، 4 في 1. واحد ال moule كديري واحد الخليط ديال الكيك وكتخويه في هادو، ممكن ديري اربعة الاشكال. ممكن في واحد البلاصة ديري الكيك بالفواكه الجافه، واحد البلاصة ديري الكيك بالشوكولا، واحد اللي بغيتي كديري. المهم كيكونوا اربعة مختلفين وزوين، ما كيلصقش. جربته، غادي نوريكم دابا شنو جربت فيه. ما كيلصقش، والجميل في هذا الشيء في هذا ال moule هو عنده اليدين ديالو كما كتشوفوا. كتهزي، حيت كان في الاول ما فيهش اليدين، هذا فيه اليدين باش كتهزيه ومرتاحه، ما غاديش تحرقي ما والو كما كتشوفي. وربعه الشكيلات زوينين كما تشوفوا هنايا. درت الكيك في هذا ال moule، درت الكيك ديالي اليومي وقسمته، درت جوج بالشوكولا وجوج درتهم عاديين. كما قلت لك، ممكن ديري بالفواكه الجافه، ممكن ديري بالشوكولا، ديري ربعه مختلفين وديكور مختلف. وانا درت لهم تزيين خاص بيا، ممكن تديري التزيين اللي غادي يعجبك. كما كتشوفوا راه ما كيلصقش ابدا. هانتيا دابا غتشوفيها، ما كاينش تلصق، ما كاين. زوين ديال الكرانيت الحقيقي وما كيلصقش، وننصحكم اللي لقيتو تاخذوا. زوين كما قلت لكم، في الافتتاح داروا ليه 75 درهم، ولكن هو الثمن ديالو راه اكثر من 75 درهم. كما كتشوفوا درتهم مختلفين تماما وديكور زوين، وجا فيه الكيك رائع مفشفش وفيه الهوا زوين كما كتشوفوا. دابا هنايا انا زينتهم بالطريقة ديالي، واحد درت ليه بالكراميل، واحد درتو بال ganache au chocolat وزينتو باللوز مهرمش، واحد درتو بالشوكولا وزينتو بال vermicelle، ممكن واحد بالسكر glacé. ممكن ديري اي ديكور بغيتي، اي تزيين بغيتي الخاص بك. ولكن الحاجة اللي بغيت ناكد لك بان ال moule زوين بزاف، 4 في 1، كديري بحال الكيكات زوينين صغار وكل واحد في شكل، وكيجي رائع ولذيذ بزاف ومفشفش، كيطيب مزيان، تتحمر لك الكيك ديالك. الكرانيت زوين صحي كما كتعرفوا. وكنتمنى الى هذا الفيديو نال الاعجاب ديالك، ما تنسايش تشاركي وتفعلي الجرس ديالك باش يوصلك دائما الجديد ديالنا. ولا كنتي اول مرة حبيبتي كتشوفي القناة ديالي، تشتركي وتفعلي الجرس باش يوصلك الجديد ديالنا كل ما نزلناه. moule زوين بزاف، الا لقيتيه في اي بيم، بيم دابا كيبيعوا بهذا الشكل دابا ديال les moules، خدي راه زوين. كما قلت لك، كديري كيكة خليط ديالك اليومي. بحال هنا انا دابا خلطت ثلاثة البيضات، كاس ديال العصير، كاس ديال السكر ما عامرش، كاس ديال الزيت ما عامرش، كاس الا ربع، وجوج خمارات، ودرت الدقيق حسب الخليط. خلطت وحكيت فيها طبعا باش نسمو، درت لي انا نسمتو بقشره الحامض، انت قدرت تنسفي باي اللي بغيتي. المهم الكيك ديالك اليومي وقسمته من النص، درت ليه الكاكاو النص، درت لي واحد سميتو جوج درتهم احاديين فيهم النسمه ديال قشرات الحامض، وجا زوين كما كتشوفوا قدامكم هنايا، ساهل وزوين. أربعة الكيكات في moule واحد بلا عذاب بلا والو. والجميل كما قلت لكم ما كيلصقش وكيجي زوين ومفشفش ورطب. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تشاركوني رايكم.